تعالوا هنا نشوف الحالة دي مع بعضينا. 52 years old woman undergoes 6-hour abdominal surgery. يعني سيرجري مطولة 6 hours حاجة مش قليلة، وابدومينال سيرجري حاجة ميجر. على اليوم الثالث she develops تاكيبنيا وديسنيا وchest pain. طبعا الاحتمالات كثيرة، يعني ممكن يجي في دماغي حد عنده ديسنيا وتاكيبنيا وشيست بين، ممكن حد يجي له مايوكاردال انفاركشن وهارت فيلير، ممكن واحد يفكر في احتمالات التاكيبنيا دي والديسنيا من بالمونري امبوليزم والتشيست بين. كل الاحتمالات قائمة، ولكن هنشوف الاحتمال اللي هيبدا نتجه له ايه دلوقتي. pulmonary examination او per examination للهارت واللنجز كان unremarkable except for rough respiratory sounds. يعني ما نقدرش نقول دي مثلا حاله chest infection ومعاها pleurisy وداخلها، لا، وما كانش وما هياش مثلا هارت فيلير قوي عامل بيزل كراكلز قويه، ما كانش remarkable. temperature 37.5. الشيست اكس راي بقى هنا دي الكلو. هنا في الحالات دي حالة ميجور سيرجري وجالها تاكيبنيا وديسنيا وشيست بين ولقينا عندها الصفة دي شيست بايلاترال هيزي انفلتريتس بعد اوبريشن زي كده، وديسنيا وبايلاترال هيزي انفلتريتس، مخي لازم يروح على حاجة اسمها adult respiratory distress syndrome، اللي بيبقى دمج مرعب ورهيب في البيزمنت ممبرين بتاع الالفيلاي نفسها، وانفلتريشن في كل اللنجز، بايلاترال هيزي انفلتريتس فيها. دي اشهر حاجه ليها. ما كانش في كارديوميجالي، يعني هي دي مش حاله مثلا هارت فيلير. ما كانش في لوكالايزد انفكشن او نيمون. ده بالعكس هنا بيقول لك الوايت بيسيز 9500 ويز 1.5% بانز بس، يعني دي مش انفكشن غالبا، لان الانفكشن وايت بيسيز تبقى اعلى من كده بكتير، زائد الباند نيوتروفيلز تبقى عاليه. البون مارو في وجود اللانج انفكشنز او اي انفكشن بيحاول بقى يشتغل بكفاءه جامده جدا، يقوم يطلع وايت بيسيز ويخلص، ما بتبقاش ماتيور انف تلاقي نسبه الباند نيوتروفيلز عليت، فده يقولوا فيه انفكشن. لكن هنا الباند نيوتروفيلز قليله جدا، وهو جايه اهي سبيوتم كلشر كمان كان نيجاتيف، يبقى دي لا هي انفكشن. اوكي. والشيست اكس راي ما كانش فيها كارديوميجالي، ما هياش سكه الهارت فيلير مثلا، وبايلاترال هيزي انفلتريشن في التو لانجز في عيان عنده ديسنيا بعد ابدومينال سيرجري، لازم افكر في الادلت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم. تعالوا الجايه بقى، الجايه دي بقى تخلص. ميكانيكال فنتيليشن از يوزد فور 8 hours. يعني ده المفروض يقوم بعدها متحسن، ده الطبيعي. الارتيريال براد جاز كانت الاتي: بعد 8 hours 8 ساعات ميكانيكال فنتيليشن واكسجين وكده، الاكسجين عنده بارشال ارتيريال 60، ده قليل جدا بعد 8 ساعات فنتيليشن، مش عارف تحسنه غير كده. بارشال ارتيريال CO2 كان 46، يعني على شفا ريسبيراتوري فيلير. ده ريسبيراتوري فيلير 50 اكسجين 50 CO2، يعني ده خلاص على شفا ريسبيراتوري. طب بعد الميكانيكال فنتيليشن ده كله والاكسجين وكل ده ما قدرناش نغير بلاد جاسس قوي، يبقى ده يؤكد ان في مشكله في البيزمنت ممبرين. لو البرونكاس والالفيلاي والمشكله في البيزمنت ممبرين، اقعد انت للصبح اعمل ميكانيكال فنتيليشن وادي اكسجين، مش هيحصل تغيير كتير، لان مشكله ARDS ادلت ريسبيراتوري سيندروم المشكله اساسا عندها في الدامج اللي حاصل والانفلاميشن والدامج المرعب في البيزمنت ممبرين بتاع الالفيلاي، بيمنع الجازس دي انها توصل. فتلاقي ان انك بتدي اكسجين وما بيوصلش، ولذا بعد 8 ساعات نتيجه الاكسجين سيئه جدا، 60 يعني 50 ريسبيراتوري فيلير، ده سيء قوي، والسي او 2 46 يعني برضو على شفا ريسبيراتوري فيلير بعد 8 ساعات، معناها انها ريزيستنت. هنا في حاجه في البيزمنت ممبرين تمشي مع ادلت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، تمشي مع بايلاترال هيزي انفلتريتس. فهو كل ده بيسالني بقى، بنسال بعدها السؤال: وات از ذا موست لايكلي دايجنوزس؟ الموست لايكلي دايجنوز هنا لسه قايلينه الادلت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، اللي هي اشهر كلمه فيها لتشخيصها اللي هي typically associated with refractory hypoxemia. يعني هايبوكسيميا في كونتكست معين زي سيرجي او الى اخره، وريفراكتوري يعني بتقاوم بتريزيست الفنتيليشن، بندي اكسجين ما بيوصلش، دي كاركترستيك ليها. وكمان معاها كاركترستيك ان الهارت سايز ما بيبقاش كبير، ما فيش كارديوميجالي.
فدي حاله ريفراكتوري هايبوكسيميا في الكونتكست ده تيبيكال تشخيص على طول لما الاقي adult respiratory distress syndrome اللي بتحصل ممكن بسبب سيبسيس، سبتسيميا، تروما جامده جدا، اسبيريشن نمونيا عنيفه، نير دراونينج، دراج اوفر دوز، شوك، لونج انفكشن عنيفه، وبعد سيرجري، كل دي تتسبب في adult respiratory distress syndrome اللي معاها ريفراكتوري هايبوكسيميا، يعني تدي اكسجين وما يتحسنش. لدرجه احنا هنشوف هنا حته معينه تفهمني دي اللي هي partial arterial oxygen does not increase، دي صفه خاصه قوي بيها by increasing fractional inspired oxygen. يعني انا ازود نسبه الفراكشنال inspired اللي انا باخده في الانسبيريشن اكسجين، المفروض ده يبقى ريفلكتد انه يعلي لي البارشال ارتيريال اوكسجين، ده الطبيعي. لما بتزود لي في الاكسجين في الانسبيريشن الفراكشنال انسبايرد اوكسجين ده يزيد، لازم ايه جزء منه يروح للناحيه الثانيه في البلد ويعلى ايه البارشال ارتيريال اوكسجين. الادلت ريسبيراتوري ديستريس سندروم الدمج المخيف في البيزمنت ممبرين اول اوفر اللنجز في كل الفيولاس تقريبا مخلي ان البارشال ارتيريال اوكسجين does not، شوفوا does not اهي increase by increasing fractional inspired oxygen. اقعد زود للصبح مش هيوصل ايه للبلاد، لان المشكله في البيزمنت ممبرين اساسا هي مش مشكله فنتيليشن، عشان كده الميكانيكال فنتيليشن ايه فشل، هي مشكله ديفيوجن. ما انتوا عارفين في فنتيليشن هو الاير يدخل، في ديفيوجن ان هو يوصل، وفي بيرفيوجن ان البلاد ياخد الاكسجين ده ويعديه. فاي ديفكت هنا لازم ايه ناخد بالنا منه. لو فنتيليشن فقط بيبقى سهل قوي ان انا ازود الاكسجين فراكشن انسبايرد الاكسجين يوصل على طول للدم ويعلى. لكن لو المشكله في الديفيوجن ده مشكله كبيره جدا، انك هتزود في الالفيولاي ومش هيوصل ايه للبلاد. فده اللي حصل تيبيكال بتاع الادلت ريسبيراتوري ديستريس ايه سيندروم، واللي فيها الشيست اكس راي والسيتي سكان والتيبيكالي شو بايلاترال ديفيوز اوباسيتيز often with no cardiomegaly. وده اللي لسه بقوله لكم، ده من اساسيات تشخيصها لدرجه ما في بعض الكتب الكبيره ان يقول لك no cardiomegaly، يعني من اساسيات التشخيص، مع الا دخلنا في هارت فيلير بقى وقصص ثانيه. الحقيقه في حاجه ممكن بنقيسها برضو عشان نفرق، يعني هل دي هارت فيل، ما هو الاثنين بيبقوا في شويه ديفيوز انفلتريشن، يعني خدوا بالكم ايه، فبتلخبط اكيد بالمونري ايتيما ولا دي ادلت ريسبيراتوري ديستريس سندروم. طبعا انها تريزيست وايه وتبقى ريفراكتوري هايبوكسيميا دي تمشي مع الاي ار دي اس زي الحاله دي على طول. تاني حاجه احنا ممكن نقيس البرين ناتريتيك بيبتايد بي ان بي، ده بيبتايد بيبقى موجود ايه في الاتريا بتاع القلب. لما بيحصل هارت فيلير القلب بيكونتراكت جامد قوي ويحصل ريليس لايه اوردر وريليس للايه البرين ناتريتيك بيبتايد ده، فبيعلى في حالات الهارت فيلير. جميل جدا في تشخيص الهارت فيلير دلوقتي، ولكن في الاي ار دي اس ما لهاش اي علاقه لا بالقلب ولا كونتراكتيليتي ولا الكلام ده، فبيبقى نورمال غالبا. الايه البرين ناتريتيك بيبتايد از اوبتن نورمال unlike الهارت فيلير اللي بيبقى فيه elevated بي ان بي. فاحنا دايما هو ده الديستنكشن ما بيننا، ولكن كونها ريفراكتوري هايبوكسيميا بزود الفراكشن انسبايرد اوكسجين وعامل له ميكانيكال فيديشن وما بتحسنش البارشال ارتيريال اوكسجين does not improve by increasing fraction inspired oxygen. الشيست اكس راي اللي فيها ديفيوز انفلتريتس وما فيهاش كارديوميجالي، دي typical case of adult respiratory ARDS اللي هي adult respiratory distress syndrome. ادي واحده اهي منها اهي، شايفين الايه الحاله ديفيوز في كل الرئتين، قارنوها بالنورمال لانجز حاجه يعني بتنطق تشخيصها. ولو هقارنها بالهارت فيلير، الهارت فيلير بيبقى دايما الايه الشنبات دي اللي طالعه في الحته دي بيبقى مور ايه في الهايلر وبعد كده ديفيوز ايه على بره، غير خالص الثانيه كانت ديفيوز فيها كلها. وممكن واحد يقول لي طب اخبار النيوموثوركس ايه هنا؟ برضو للمقارنه الجميله اللي بنحب دايما المقارنات بتفهمنا اكتر، ان هو دي قارنوا مثلا المنطقه دهيت دي شايفينها دي بالمنطقه السوداء دي تيبيكال حلقه نيوموثوركس هنا، وانا شايف عندي هنا لو كبرتوا الفيديو هتلاقي ايدج بتاع اللنج كمان ايه موجود. فهنا السواد ده هنا هو جيت بلاك، وهنا قارنوا. دايما المقارنه هي اللي بتحكم في اللنج. ان جنرال بنحاول نقارن الرئتين ببعض.
فدي هنا اهوت لو لقيت في اختلاف يبقى في ابنورماليتي غالبا، يعني لو في حاجه واضح كده البرونكاي موجوده هنا والنورمال لانج تيشو هنا حته سودا خالص، دي نيوموثوركس. فسواء كان ARDS زي ما شفناها او هارت فيلير والكارديوميجالي كبير جدا اهو، يعني انا بشوف هنا اهوت الهارت حجمه صغير، هنا اهوت كبر الهارت، شايفين الكارديوميجالي قد ايه، والايه الهايلر ايه بادئ من الهايلم كده، الكونجيشن والانفلتريشن بادئ ايه بشكل التقليدي بتاع الكونجستيف هارت فيلير ده. ودي حاله نيوموثوركس ملهاش دخل بالقلب ولسه ما هياش تنشن، وادي المقارنه ايه بتبين لي الفوارق ما بين الرئتين، ما هياش بايلاترال انفلتريتس زي الايه ARDS. وننتقل دلوقتي للسؤال الايه القادم باذن